في الجامعة كيفاش يجي l'examen؟ يجي صعيب ما ينتحلش كاع، ما عندوش حل، يجي سهل وطويل تودي ما تكملوش في الوقت المحدد. Imaginez انت تقرا زعما نقولوا 3 les chapitres ولا 7 les chapitres، هذه minimum 3 les chapitres، تقرا اكثر من 300 pages باكا، finalement يعطي غير جزء مركزين عليه. انا كنت كي نقعد ما نتقلقش كاع، نحط قرعه قدامي تاع ما ولا قرعه تاع jus، نحط واحدة شيكولا. جا l'examen ساهل اللهم بارك، ما جاش ساهل اللهم باركتين. البطاطا هذه ماشي حمار، دوك نقول لكم هذه البطاطا تاع الفريغو، هذه تطول باش تطيب، وكي تطيب تطيب حمراء وتجي حلوه. ما نبغيهاش انا هذه، نبغي الاخرى. حسب اختبارات يستعرفوا بك، كلهم على بالهم بيك، تخسرها مع les enseignants كاركروك في جوا في ال rattrapage، قسم بالله غير مردمو بيك. لا شوف، عندك حلين في la fac كان نعطي عليك: soit تكون انسان خباش تخبش ولا note تاعك تجيبها بشطارتك هكا، soit تكون انسان هذاك اللي جابد روحو، فما تلقى راه قرارك. بصح صدقني تخسر مع les enseignants كاركروك. ودوك يحكوا لكم في les commentaires les cas اللي صراو لهم les étudiants مع les enseignants تاعهم، اللي تعطي لها zéro، اللي تذكرها فيها، اللي تعطي لها conseil disciplinaire.